السلام عليكم. اليوم راح ارويكم شلون تحصل الترجمة العربية ل Minecraft Windows 10 Edition او لل Minecraft PE، بس مو مشكلة اذا PE او هاي، بس ما اعتقد هي تشتغل بال PC لان هذا add-on. فهي ما راح انزله انا لان نزلته، حاولت ثلاث مرات، فشل بالتصوير لان تصير مشاكل، فنزلته مرتين، فهالمرة الثالثة. فعليك هو 200 كيلو بايت بس. فانت ما راح تنزل الوصف، description، في الوصف، في صندوق الوصف راح يطلع لك هذا ال link، تدوس عليه MediaFire وراح يشتغل. لما راح تدوس عليه راح يفتح لك هذا وراح تشتغل، فراح ينزل. ومن ينزل راح عاد تدوس تفتحه، او اذا تفتحه، ولما تفتحه راح هنا يكتب loading وراح يسوي ورا ما start importing. ورا ما يسوي start importing، ورا ما يصير done with importing، راح تروح على settings، بعدين تنزل جوا، تروح على global resources وتنزل، اذا هو فوق اذا هو جوا تلقيه، وهي صورته. بعدين تدوس Arabic language by Ali، بعدين تدوس add، تدوس add، بعدين تروح على language. هي ما راح يشتغل، اوه راح تسوي refresh، خلينا ننتظر. لا لا، ما راح تصير هيك. تدوس settings، بعدين تنزل جوا language، تنزل جوا العربية بين قوسين AR وتدوسه، اشتغلت. World my world this، هذا ما يشتغل. اسمك طبعا ما راح يتبدل، بس اسماء ذولا السكنات ما راح تتبدل، بس يعني مش يعني ذولا، يعني مو مش يعني ذولا مش مهم، مو مهمين، مو كلش مهمين. بس مثلا طبيت بالعالم Meep City، Mega City، مو Meep City مال Roblox. هذا طبعا هسه هذا راح يكتب لي عصا الجزر، لان هاي تختلف شكلها، لان انا حاط مركب ال add-on مالت لامبورجيني. بس يلا، هي هيجي هذه اللامبورجيني. هم راح يكتب بيضة الساحر. so this is witch، فهذه witch، witch هو نفس الساحر. شوف شوف، ما راح نضربها، راح تبدي تلبلب، تبدي راح يشرب potion، لان هاي السيارة طبعا witch وما راح تسوي spawn اذا ما تسوي. طبعا انا ما احكي على ال mod، بس هي ما راح تسوي spawn اذا ما تسوي شو اسمه اذا difficulty easy or اقل من، اذا peaceful ما تسوي spawn. هاي يلا، هاي مثلا اي شيء راح يصير، يطلع سيف الماس، اي شيء، TNT، اي شيء من هنا، dynamite. داينامايت. yeah، dynamite، dynamite. هذا boat، كل شيء، يعني كل شيء، قارب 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 قارب، اي شيء راح يتبدل اسمه بالعربي، بس مو يعني 100%. لماذا؟ ليش 100%؟ لأنه عربي سوى هذا ال mod، يعني عربي سوى هذا ال texture pack أو resource pack. هاي، bye.